مساء الخير البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ حنين نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. راني في بريمار كتلاحظوا اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم جوله ديال الاطفال والرضع، الحويجات ديال البيجامات، كذلك الكتمات، الجواكط، اي حاجه يعني تحتاجوها الاطفال. فنبدا معكم من الكتمات ديال الحويجات ديال الزياده. كاين هاد الكتمات هادو كتشوفوا في شويبي، كاين هاد الشكل هذا، وكاين الشكل الاخر كتشوفوا حتى في البلون كاسي. كتلقاو يعني الكتمه كامله ب4 اورو فوقاني و4 اورو تحتاني. كاين هاد الشكل هذا في الموطات، كذلك كيبداو لي طاي من 0 كاين حتى ل 36 شهر. بالنسبه لهاد الكتمات هادو ديال البنات كتلاحظوا كاين البيض، كاين هاد الشكل هذا في الغوز. هادو كاملين كتلقاو الكتمات باش تنسقوا او السريولات ديالهم. بالنسبه لهادو كيجي الشكل ديالهم على هاد الشكل هذا، كول داير. كتلاحظوا 4 اورو. كاين الكري كذلك على هاد الشكل هذا. وكيف كنذكر دائما، اذا كنتو اول مره كتشوفوا القناه ما تنساوش لايك واشتراك باش يوصلكم دائما الجديد ديال بريمار او باقي المحلات الاخرى او الاسواق الاسبوعيه. كاين هاد الشكيلات كتشوفوا كامل هاد الالوانات كاملين ديال الكتمات، هاد الشكل اللي حطوا. كاين هاد البيسات هادو كومبلي كذلك، جواكطات ب11 في الموطه على هاد الشكل. كاين هاد الطواقيات كذلك كيجيو بالليكون ديالهم على هاد الشكل هذا، فنيونين في البلون كاسي، 6 اورو. كاين هاد لي بوتين هادو البنيتات الصغار 9، فيهم لي طاي كيبداو من 20، عفوا كيبداو من 19 لي طاي، فيهم كنظن حتى ل 24 او 25 فيهم لي طاي. كاين هذا الموديل هذا بالبريون كذلك، هادو كاملين جدادين نحطوهم. الثمن ديال هادو 9. كاين هاد التريكوات 7. كاين هاد الجاكيطه كتشوفوا ب20 في الغوز. كاين كسيوات على هاد الشكل هادو ب8 بحال الشالوبات كيجيو قشرات. دخلوا هاد الموديلات هادو فنيونين، الزياده فنين. كتجي فيهم 5 ديال اللبسات، حتى هما فيهم لي طاي. طويقيه تحطوا هاد الشكل هذا كذلك في الكري، عفوا على هاد الشكل. كاين هاد الشكل جاكيطه في الصفر، تريكوات على هاد الشكل ب6 فنيونين، حتى هما فيهم كتجي فيهم الكتمه والفوقاني بجوج. صراحه ثمن مناسب، 6 اورو. كاين هاد الشكل هذا فيه كيجي هكا مشعر ب6. وكاين هاد الموديلات هادو كيجيو فيهم جوج بياسات بالطوقيات هكا زياده، فيهم جوج لوينات، الكري ولا الغوز. شوفوا هادو شحال كيحمقوا، طوقيات ديالو زياده كذلك. هادو ب6. كاين هاد الموديلات ديال التريكوات، وهنايا تشوفوا المونطو ب16 اللي في الغوز فنيون، نتا هو الشكل ديالو فنيون. كاين هاد الشكل هذا لتحت كتشوفوا على شكل جويكطات. هذا صراحه لا كولور ديالو فنه، وفيه لي طاي موجودين، كيبداو لي طاي من زياده حتى ل 36 شهر. كاين هاد الجواكط ب15، كاين هادي ب20، هادوك ب20 كاملين هادو البنات. كاين هاد الموديل هذا. بالنسبه للولاد حطوا هاد الكونفرسات على هاد الشكل ب9. وكاين هاد الجاكيطات هادو فنيونين كذلك ب14 على هاد الشكل هذا، في لا كولور ديالهم في الماغو، ولكن الماغو ديالهم كيدير بحال لورونج زوين.
كاين تريكوات ب8، كاين كتمات على هذا الشكل في الصومو، الفوقاني 6 كنظن والتحتاني كذلك 6. كاين هذا الشكل هذا القطيفه، وكاين هذه دايرين فيها تخفيض 9 كنظن كانت ب11 وكتبقى ب9. هادو كيجيو خفافين فيهم اللون فقط في الكحل، ما فيهش لوينات اخرين. وهنايا كاينين صالوبيطات كتشوفوا على هذا الشكل هادو، كيجيو الكسوه كامله كومبليت التريكو ديالها بسروال صالوبيط كتشوفوا سخيخنيون ديال البرد. الثمن ديالهم 14. كاين الزرق، كاين هاد لاكولور هادي في الماغون ديالها غادي لورانج. كاين هاد الكبيرطات هادو على هاد الشكل ديال الزياده، كيصلحوا هادو كينفعوا بزاف في الكارو او الكروسه ديال لي بيبي. هادو 18. كاين هاد الشكل هذا 18 كذلك ماهو. صراحه موديلات كيهبلوا جابوا حاجات زويونين. الأثمنة كيبداو في هادو من 10 اورو حتى ل 20 على حسب الموديل وكذلك الماركه، وكذلك حتى لا ماتير اللي مصنوعين واش قطن ولا يعني عاديين. كاين هاد البابيروس هادو على هاد الشكل فيهم 3 ديال البياسات ب4 فنيونين ديال القطن. كاين موديلات اخرى كتشوفوا لتحت، وكاينين هاد التريكوات على هاد الشكل هادو. صراحه موديلات كيهبلوا الولاد الصغار والبنيتات. بيجامات كذلك حاطين هاد الموديلات ديال البيجامات. كاين هاد الشكل هذا ب6 فيهم الشيبي وفيهم كذلك البلو مارين. كاين هاد الشكل هذا تا هو زويون في الكري ب6. كاين هاد الخضر هذا على هاد الشكل ب7. شوفوا هاد الموديلات ديال البيجامات كيهبلوا ديال البنوتات ديال فيهم لي طاي كيف قلت لكم البنات كيبداو من 0 البيجامات. كاين كذلك البيجامات اللي كيبداو من 3 شهور وكاين ب6 شهور على حسب الموديلات. كاين هاد الشكل هادو لتحت كذلك السروال 7. وكاين الشكل اللي كيجيو فحال يعني سروال وبيجامه، كتجي بيجامه مجموعه كامله بالسلسله. شوفوا هاد السويك هذا كيحمق ديال الزياده، تقدروا تجمعوا فيه الحاجات ديال الزياده. الحجم ديالو كبير فقط يبان في التصوير كيبان لكم هكا، والثمن ديالو 9 في الكري، وكيجي بحال كارطون ومغلف بالثوب. كيجي بحال الشكل ديال الثوب ديال البونكيطه البنات. كاينه هاد المجموعه هذه كذلك فراش ديال الكارو كتجي فيه حتى كاين هاد البيجامات هادو على هاد الشكل او لي بودي على هاد الشكل هذا، فيهم السكم فيهم كذلك اللي جاو فيهم الكميمات. المجموعه كتكون فيها 7 والاثمنه كتختلف، يعني كيبداو من 8 اورو بالنسبه لهادو ب11. كاينين اللي ب10 كاينين اللي ب8 على حسب دائما لا مارك ديال الحاجه وكذلك الكاليتي ديالها، وكذلك شحال بياسه كتكون في الباكيتي. صراحه كتلقاو اللوينات فنين احسن من تيندات اخرين، دائما كيجيبوا لي كولور بزاف واللوينات وكذلك الشكيلات كتلقاو بزاف لي شوا فين تختاروا. كاين هاد الموديلات كيجيو فيهم غير 3 11. كاين هاد الخراسه هادو ب11 ديال البنوتات من 2 3 سنين. كاين فيهم طايات كذلك حتى ل4 سنين.
كاين هذا الشكل ديال الاولاد كذلك من زيرو كيبداو لي طاي حتى ل 36 شهر. كيف دائما كنقول لكم الحويجات ديال الرضع. كاين قمايج بسبعة اللي في زيتي الاخرى كل وحده والثمن ديالها. كاين الجويكطات هادو ديال الشتا فنيون الوليدات هكا هذا الشكل هذا ب20. كاينين اللوينات وموجودين الشكيلات فيهم والالوان. كاين هاد لي بوط كذلك ديال البنوتات ب10. كاينين لي طايمات 19. كاين هاد الديبورتيفات هاد السبرديلات على هاد الشكل 18. كاين هاد الشكل هذا ب15 ديال البنات هاد حطوه تا هو فنيون. ولي طاي موجودين كاينين من 19 كيف كنقول لكم دائما. هادو فيهم حتى ل 32 سواء هادوك اللي في الغوز او الكري او البيض كلهم فيهم حتى ل 32. كاين هذا الموديل هذا ب 18 تا هو جديد. كاين هادو ديزني 15. وكاينين هاد لي بوطات هاد البوطات هادو ديال البلاستيك على هاد الشكل ب 12 فيهم هاد الشكل هذا ديال ميكي ماوس الاحمر. وكاين حتى كاين موديل لي سامبل في الغوز. وكاين واحد الموديل اللي ملي كتشوفوه راه فيه الديغرادي ديال اللوينات. كاين هاد السبرديلات تا هما فنين ب 15 زويونين تا هما فيهم لي طاي كيبداو من 19 فيهم حتى 32 طايات. كاين هاد الشكل هذا في الكحل 9 وراده. وكاين هذاك الموديل اللي كتشوفوا فيه الزرق والغوز هذاك كان فايت شحال هذه كانوا حاطينه. هاد لي بوطه هما تحطوهم رطيبين زويونين كتشوفوا سخيخنين فيهم كيجي فيهم الشعر من الداخل 9. كاين هذا الموديل هذا كنظن شاركته معكم قبل في البدايه ديال الفيديو حاطينهم جوج. كاين هاد الجويكطات هادو ب 18 اللي في الخضيضر وهادوك اللي في الشيبي ب 18. كاين موديلات قصار على هاد الشكل هادو في الغوص كذلك. كاين كسيوات بالليبات كيجيو كسيوات مجموعين. وبالنسبه للكولونات على هاد الشكل هادو اللي الشكل ديال الجين 5 فيهم حتى هما الطايات كيبداو من عام ونص فيهم حتى ل7 سنين الطايات. كاين هاد الشكل هذا اللي كيجيو فيه حتى هما 2 بياسات 5 اورو. موجود الالوان كيجي فيهم شكل سامبل وشكل اللي فيه كذلك الزواقه. وكاين الليبات ديال البنات على هاد الشكل هادو ب6 فيهم 3 ديال البياسات. وهنا جهه البيجامات صراحه جايبين بزاف ديال البيجامات ديال البنوتات. تبرعوا بنيتكم بالبيجامات فنيونين الشكيلات ديالهم. كاينين ب10 هاد الشكل هذا ديال ميكي ماوس باش تشوفوا الفوقاني في الغوز والتحتاني في البيض. كاين بزاف الموديلات البنات تلقاو هاد الشكل هذا في الكحل ديزني هو اللي في المانكا 12. هادو فيهم طايات حتى ل 10 سنين 11 عام. كاينين الطايات. كاين هذا الموديل هذا حتى هو زويون البيض والموف 8. بالنسبه للبيجامات كتلقاو الاثمنه كتبدا من 6 اورو. كاين هذا الشكل هذا في الغوز والبيض حتى هو زويون فيه نقاط جا فيهم الصومو وجا فيهم هذا الشكل هذا بالنجيمات ب10. كاين هذا الموديل هذا حتى هو فنيون عاد شفتو حتى هذا عاد حطوه. شوفوا الثمن ما عرفتش واش كيبان لكم ب8. كتلقاو
كتلقاو حتى الموديل اللي في الخضيضر وفي الكري، كاينين الالوان موجودين. كاين هذا الكري هذا تا هو زويون. وهنا البنات كنكون ساليت الفيديو، كنتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش من لايك، وفي امان الله وحده، مع السلامه.